خلاص c'est bon، بقى على خير. لا، بقى على خير. مازال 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 الخير. ما يعجبش هذا بلال هذاك. لا لا لا، ما تخافش، راح تجاوبني برك واحد الجرأة، يعني على بالي انت عندك الجرأة وتواجه normal. روح دبر، هيا ازرع. OK، مروان خطب وقربت العرس تاعو وجد العرس وكلش، ومن بعد تأجل كلش، علاش؟ انا نروح بالمناسبه، ça m'a fait plaisir. ولي مروان ولي. ديري علاش؟ ساره ما انا خطيني، انا خطيني. بلال وين كيف يتبعنا هذا في معيشتنا في حياتنا ولا شوف واش كاين. هذا انا وما جاب لك شفتش منه. ال vaccin تاع السيد. خلعني، على بالك انا خايف يقول لي en 2004 جاتك la grippe بالسبت. لا لا، شوف ما كاينه الحكايه. كاينه وما كاش، هذاك complexé encore شغل ما كانت كاينه حكاية وما كتبش المكتوب et puis voilà، وهذيك معليش، شغل مكتوب. اه. مكتوب، معليش. لا لا، احكي لنا، عندك انت الحكاية. خلاص خلاص. راجي. خلاص. ها تبغى نحكيها؟ خلاص عزيز، راك معروف في عرسي، ريح tranquille. يا فاطمة معليش. واش كاين؟ لا لا، ما كانت كاينه علاقة منا، بعد ما كتبش المكتوب حبس كلش. وخطبت؟ لا لا، ما خطبتش، كنت تما كنا في الطريق هذيك ومكتوب. ربي ما كتبش. ربي ما كتبش. راك حمر. généralement اللي حوسوا يتهربوا من عندي كاع المكتوب، l'essentiel قلت لك généralement اللي انا خايف يقول لي دوك تتفضل مشكورة تدخل من هذيك.